مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो जब पढ़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो जब पढ़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो मौलाय सल्ली वसल्लिम दाइमा अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ هو الذي تم معناه وصورته This is beautiful. هو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا باري النسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مرحبا يا سيدي يا رسول الله مرحبا يا سيدي يا حبيب الله مرحبا يا سيدي يا رسول الله مرحبا يا سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم This was a Sufi Guidance Channel production.